برأيك بالتبرعات اللي قاعد تنطيها الحكومة، مع أنه العراق عنده عجز مالي وعنده ديون. للفقراء حق بأموال الأغنياء. أي فقراء؟ كل فقراء العالم. ما بالبلد مليان فقراء. البلد مو محتاج، مو فقراء. لا، بي فقراء. والله مو فقير إلا العجاز التنبل اللي ما يعرف يعيش. لون لحظة. ليش فقراء؟ ما يشتغلون. لا لا شيخ. شباب ما يشتغلون، لو اتعين على كرسي 100. لا، اسمح لي، بعيدا عن التعيينات، بعيدا عن التعيينات. هسه اذا تطلع المناطق ما راح تشوف بيها فقر، اكو ناس ترى اجباري فقراء. دولة التنابلة مال هارون لا الرشيد. لا لا لا، لا نتهم، ما يشتغلون. لا نتهم. لا تعندينا، اقول لك ما يشتغلون، ما تعطيك الدليل. مختلط، الناس راح تحسبها عليك. شنو؟ الناس راح تحسبها عليك. ما يحجون، يا كذب والله عجازه ما يشتغلون. اللي يريد يشتغل يشتغل. عدد العاملين الاجانب على ارض العراق ما يقارب 2.5 مليون الا او امنا يابا تعالوا انتم سدوا مكان ذول الاجانب وخلي الاجانب يروحون. والله انا عراقي ما اشتغل.